ليه؟ مش على بعضك ليه بس؟ مش قادره يا نجلاء، مش قادره اخد نفسي، مش واخده على الطقومه دي. بس عايزه اقول لك انت زي القمر النهارده. قمر ايه وشمس ايه؟ هستفيد ايه؟ انا مش قادره اخد نفسي، كتم على كرشي. اه طبعا هتكتم على كرشك ببطوطه اللي انت لابساها ده. ده ميكي. كويس انا داخل فيها اكتر. اسكتي.